السلام عليكم، الله يعطيكم الف عافية يا رب. نحن اليوم متواجدين مدينة طرابلس شمال لبنان ضمن سلسلة الحملات اللي اطلقها فريق ملهم. ما زلنا مستمرين، وحاليا اليوم عندنا حمله افطار صائم هون بمجمع للايتام. اكثر من 100 طفل يتيم، بعد ساعات حتشوفون هون عم يفطروا هن وعائلاتهم. مثل ما انكم شايفين تبرعاتكم عم توصل. الله يجزيكم الخير، الله يجزي الخير لكل مين حدا عم يكون عون وسند لاهله بهاي الايام الفضيلة. الله يجزيكم الف خير يا رب. السلام عليكم. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. شو رايكم بالحلو؟ كيف طلعت ليه حلو؟ الحمد لله. نعطي صبرا نأخذ طيب؟ أجرا، والله يرانا بعطيك 20 من 20. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.